علام، حكيت معي شيء؟ ابن عمي ما حدا حكى معك، عرفنا نترزق، الله يرضى عليك، توكل على الله. خلص خلص خلص. مشان الله اشتريني يا عمو. اخي والله في حدا عم يحكي معي. لك ايه انا الزرعه اللي تحت. انت عم تحكي معي؟ لك ايه انا عم احكي معك، اشتريني بسرعة. معلم بعد اذنك، شقد حقها هي؟ هي الشتلة ب 10000. 10000؟ امسك هي 10000 بسرعة، امسك امسك. ايه قولي لي هلا شلون عم تحكي معي؟ وبعدين ليش بدي ازرعك؟ لك انا فيني امتص 20 كيلو من الغبار، وكمان فيني امتص 20 طن من ثاني اكسيد الكربون، وكمان فيني اطلق 700 كيلو من الاكسجين. اوه طيب عندي الك فكرة، شو رأيك اشتري اخواتك كمان؟ فكرة حلوة. يلا معلم، شقد حقن هدول كلن اللي عندك؟ الست شتلات 60000، احسب لك اياهن. 60000.